رفيق، اليوم موضوعنا، البارح شو حكينا؟ كان نشوفكم تتبعوا ولا اللي حكينا على التسامح، انك تسامح، تعفو على الناس. تعفو على الناس. ولد البارح الغضب. صحيح، ما تنجمش تسامح الناس يا جماعة وتنجم تعطي العفو للناس اذا كان انت ما تنجمش تسامح روحك. donc موضوعنا اليوم سامح نفسك وما عادش تحس بالذنب. نعرف اللي اغلب الناس ممكن اللي تسمع فيا تقول لي يا مانا كي نخطئ ونغلط ونحس بالغمه والتقليقه، ونقول لهم ردوا بالكم، justement نقعدوا معناها عبيد نتاع الماضي نتاعنا. اي انسان نتخيل في الطاولة هذه واي انسان يسمع فيا اليوم قادر باش تكون حكمته عالية ووعيه عالي، لازم ان نخطئ، لازم انه عمل اغلاط في حقه ولا في حق الناس اللي يحبها ولا في حق العباد qui l'entourent. donc عادي جدا انك تخطئ، عادي جدا انه ال passé نتاعك يكون فيه اخطاء. اما اذا كان ماكش باش justement تستوعب من الاخطاء هذيا وتخرج منها expérience وتتعلم تسامح نفسك، معناها être responsable et non pas coupable، معناها ناخذ مسؤولية حياتي. OK غلطت، مش باش نهرب من الواقع هذاك، اما ما عادش نحس بالذنب. علاش؟ باش نجم نقدم في حياتي. هذا هو علاش لازم تسامح روحك. هذا العبد لازم يفهمه باش يمشي معك في الثنية هذه معناها. خاطر الانسان اللي يحس بالذنب، تعرفها الكلمة احنا بلغتنا التونسية يقول لك انا خايب خايب يا خويا، عرفت الناس كل عليا تقول خايب، زيد يخرج منك الخايب. فما مرة exemple قريته حلو ياسر في كتاب تسمعوا بها لويز هاي، ممكن في امريكا، هي باحثه كبيرة في التنمية الذاتية. بربي يقص عليك، الحاجة عملت بحواجبك نتاع اي منين تعرفها؟ قلت لويز باحثه امريكانيه كبيرة ياسر. باحثه امريكانيه كبيرة ياسر بالحق لويز هاي. يا بنتي والله العظيم لا يعرفها، تصدق فيها. والله العظيم توا خذيتها من عندها. voilà يا قول لي مالي عندك رجال. مشى لها جاها شكون في ال consultation قال لها ما نجمش نقدم في حياتي، انا كاره روحي، ومدت له l'exercice، fameux exercice نتاع ال miroir جاي من عندها d'ailleurs. قالت له est-ce que تنجم تقول لروحك، معناتها عطاتو المراية قدامه وغزر روحه في العين في عينيه وقالت له est-ce que تحب الشخص هذا اللي هو نفسه؟ رمي المراية كسرها، قال لها كيفاش تحبني نحب شخص اللي اليوم سرق بسكليت ومازال يسرق؟ قالت له tant que ما سامحتش روحك وما قبلتش روحك كيف ما انت، قلت OK عملت الخطا هذا ولازمني نسامح روحي ونرجع نحب روحي ونتصالح مع روحي، باش نقعد حياتي كاملة وانا نسرق، باش نقعد حياتك كاملة من غير ما تشعر، خاطر متشمت في روحك، تزيد كانك توجع في روحك. donc اول خطوة في الدنيا هذيا باش نجم تقدم لازمك tu acceptes OK les défauts نتاعك، tu acceptes انك ممكن غلطت في الماضي وتسامح نفسك. واي انت توا vous croyez que ربي عاجز باش يخلق عباد ما يخطئوش؟ معناتها لازم فما معناتها حكمه وراء انه نخطئوا، اما شنو تتعلم منها وتقدم في حياتك. donc لا لازمكش تشعر بالذنب، ما تهولش اخطائك زاده. احنا بصفة عامة الانسان الباهي نتاعو يعديه عادي، اما الخايب يعمل طاولة وكراسي ويحكي عليه ماني غلطت وماني خايب وما خيبني وشبيني عملت هكا وشبيني تصرفت هكا. بالعكس تعلم احكي مع روحك بالايجابي. شنو حديثك مع روحك؟ est-ce que يهدم فيك ولا يبني فيك؟ تسمع فيا خليل يبعد يحب يسمع هكذا. donc لازمك تسامح روحك يا خليل، تعرف اللي ممكن الناس اللي كنا نخطئوا وتتعلم منهم الاخطاء هذوما، وهكاك تنجم تقدم في الدنيا هذه. انا ديما نقول معناها واحد لازم يحسن الظن زاده في ربي، ما يقولش ربي مش باش يسامحني، اخطات عليا وربي باش يتيح فيا. بالعكس اطلب العفو وكي تتوب راهو ربي يسامحك. معناها impossible باش معناها يظهر لي هذايا من سوء الظن بالله اني نحسن. ربي يقول انا عند ظني عبدي بي. voilà exactement. donc كيفاش فما donc une technique حلوة ياسر ماذا بيا الناس الكل تستعملها وتات des effets extraordinaires. نعرفش كان سمعتوا بها الاوبونوبونو. الاوبونوبونو اللي هما les quatre mots qui guérissent. هذه تقنية معروفة برشا في هاواي وبحوث كبيرة برشا وتعملوا برشا كتب في الاوبونوبونو. اللي شنو تقول؟ فما quatre mots qui guérissent، جربوهم مع مرضى، جربوهم في حتى مستشفيات كانوا فيهم ناس متقلقه برشا نفسانيا. تعاود الكلمات هذوما فيهم حكمه كبيرة. اول كلمة je suis désolé، تقولها روحك je suis désolé معناها انا اسف. اسف مش معناها سامحني، كيما انا نعفس عليك تقول نعفس عليك نقول لك désolé معناها je me rends compte اللي انا عفست عليك. donc انا اسف في حق روحي اللي انا مثلا عذبت روحي، اللي انا بكيت على الاطلال، اللي انا غلطت في حقك، انا اسف. deuxième mot c'est pardonne-moi، سامحني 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 يا روحي اللي عذبتك، سامحني اللي تغششت اليوم الصباح وتقلقت روحي راسي وجعني، سامحني زاده في حقك انت كان غلطت معك، سامحني يا ربي كان غلطت في حق عبد. je suis donc désolé pardonne-moi. ثالث كلمة هي ميرسي. ميرسي، شكرا، merci cette expérience، merci روحي، ميرسي يا روح ربي اللي فيا، اللي تواجه فيا للخير، ميرسي يا ربي، الحمد لله. donc كلمة كبيرة برشا ميرسي. اخر كلمه، اقوى كلمه، اللي هي je t'aime، نحبك، نحبك يا روح ربي اللي فيا ال sacré، نحبك يا ربي، نحبك يا عالم، نحبكم يا ناس. je suis donc désolé، pardonne-moi، merci، je t'aime. الكلمة هذيا نوع معناتها تقول فيه روحك tout au long de la journée، وصدقني ينظف الطاقة بصفة غريبه. donc واللي هي الاستغفار زاد في لغتنا احنا. donc تستغفر تستغفر، tu te rends compte اللي انت ماكش parfait، وتسامح روحك وتطلب الشكر من ربي، الحمد لله. واخر كلمة اللي هي نحبك، je t'aime.